السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعينا الأوفياء، زبائننا الكرام، إن شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، يومكم سعيد إن شاء الله. بالنسبة للزبائن الكرام، وفرنا لكم بزاف les modèles تاع السربيته، رانا جبنا لكم سربيته حاجة ما شاء الله وأسعار في متناول الجميع. نبداو لكم بهذا الموديل، بسم الله ما شاء الله، راه فيه six couleurs كيما راكم تشوفوا، هاونيا من ال blanc cassé لل bleu vert، فيه ال rose، gris، beige، كاع les couleurs، حاجة ما شاء الله و tissu ما شاء الله. كي تجوا للحانوت تقلبوها تفهموني ثاني لكم، بسم الله وما شاء الله. voilà كيما راكم تشوفوا متتبعينا، رانا جبنا لكم وفرنا لكم سرابت ما شاء الله، اسعار في متناول الجميع، حاجة ما شاء الله و les couleurs كاين بزاف كيما راكم تشوفوا متتبعينا، حاجة الله يبارك. نجوز لكم الموديل هذا كما راكم تشوفوا متتبعينا، هذا الموديل تاع العرايس. على بالكم بلي سربيتات العرايس تلحق حتى 80 في الحبة، اللي هذا وفرنا لكم هذا الموديل كما راكم تشوفوا متتبعينا. بالحبه رانا داير لكم 60 mille، وبثلاثه كما راكم تشوفوا متتبعينا prix في متناول الجميع 150 الف. ثلاثة سرابت كيما هكذايا ب 150 الف، وماهيش صغيرة ولا، هاي هي سربيته tissu تاعها الله يبارك، هاي هي tissu تاع الترك، حاجة الله يبارك كيما راكم تشوفوا متتبعين تاع العرايس، تجي 3 pièces هكا 150 الف، صدقوني غير prix معقول بالبزاف كاع وكبيره، ماشي نقولوا ذيك الصغيرة ولا. voilà نجوز لكم لل promotion الثالثة، هاكا ثلاث سرابت كيما هكذايا ب 100 فقط، ثلاث سرابت شابين ما شاء الله ب 100. السربيت على بالكم راه تلحق حتى 50 الف الحبة، رانا وفرنا لكم ثلاثة ب 100، prix في متناول الجميع، وكاين فيهم بزاف les couleurs كيما راكم تشوفوا، والسربيته ماشي صغيرة ولا حاجة. دوك نفتحها لكم كيما راكم، الصدق والمصداقيه، بسم الله. هاي وين ياسر بيت ال tissu تاعها الله يبارك، تجوا للحانوت وتقلبوها. voilà هكا ثلاث سرابت كيما هكايا ب 100 فقط كيما راكم تشوفوا متتبعين، اسعار في متناول الجميع. دعمونا غير بال partage ال maximum. نجوز لكم ال promotion هذه تاع السرابت، ثلاث سرابت كيما هكايا، كاينه هذه كيما راكم تشوفوا، كاينه هذه الصغيرة شابه ما شاء الله وال tissu قلبو حاجة الله يبارك، وكاينه ال moyenne تاعها الله يبارك، ال moyenne ماشي كاع ال moyenne كبيرة، يلا يعني فوطه directe، حاجة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا متتبعين. هذه ال moyenne تاعها، وفيها الثاني كبيرة كبيرة الله يبارك، بسم الله وما شاء الله. شد معايا عمي عمر الله يبارك، شوف الكبيرة هذه 3 pièces كيما راكم تشوفوا، فيها بزاف الالوان، حاجة ما شاء الله. سربيته تاعها كبيرة، تكون غير فوطه وحدها راه غير فوطه. هاي فيها الباج، فيها ال rose، فيها ال gris، وفيها ال bleu vert. هاي هي، هاي ال gris تاعها، هاي ال gris تاعها الله يبارك. وكي تجي المحل قلب بال tissu ديال الله يبارك كما راكم تشوفوا متتبعين. هذه 3 pièces رانا دايرين لكم prix في متناول الجميع 280 الف فقط، 280 الف 3 pièces كما راكم تشوفوا متتبعين. وفرناها لكم ثاني في ال deux pièces الصغيرة والكبيرة تاعها، ماشي قال هاي الصغيرة والكبيرة تاعها. déjà راني فاتح لكم حبه هنايا، هاي الله يبارك، هاي الكبيرة، ها فك الحبة الكبيرة الله يبارك، هاي كما راكم تشوفوا متتبعين. هذه الحبة الكبيرة ومعها الصغيرة تاعها، voilà ومعها الصغيرة تاعها الله يبارك. prix في متناول الجميع 220 الف كما راكم تشوفوا متتبعين، prix في متناول الجميع. voilà ورانا وفرنا لكم ثاني les sorties bas من هنايا. بالنسبة لتاع 100 تاع 200 الف هكايا سربيته كبيرة وصغيره 200 الف، رانا جبنا لكم فيها بزاف les couleurs وكمية معتبره. نجوز لكم ثاني من هنايا، رانا جبنا لكم السراب هاني les sorties bas تاع العرايس كيما هكايا، prix ثاني في متناول الجميع، يجي سربيته كبيرة وصغيره وال peignoir تاعهم حاجة ما شاء الله. كاين هكا وكاين تاع les marques، تاع les marques ثاني رانا وفرنا لكم، هاي وين تاع les marques راه كاين وراه دخل بكمية معتبره. رانا جبنا لكم هذو ثلاثة les modèles، تسمح لي هاي وين بسم الله، ها تاع les marques وال tissu الله يبارك. تجي المحل وتقلب ال tissu والسلعه وافي كبير، ما كاينش هذه صغيرة ولا حاجة ما شاء الله. voilà وكاين هذه النوعية الثالثة، وكامل راهم كاينين les couleurs، مش بين نطول عليكم الفيديو برك. ها منيا هذو كيف ثلاثة رانا داير لهم promotion 550 الف فقط، prix في متناول الجميع par rapport السلعة، والسلعه copie turque حاجة ما شاء الله كما راكم تشوفوا متتبعين. ما تنساوش متتبعينا دعمونا بال partage ال maximum، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.